نبدأ المجموعة الحروف اللي ايه تانية. هنكتب الاسم الحرف والأصوات. كي ك كي ك كي ك كي ك ال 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 ام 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 ان ان او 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 من الأول. كي ك كي ك كي ك ال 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 ام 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 ان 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 او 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 آخر مرة. كي ك أنا صوت عالي. كي ك كي ك ال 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 ام ام ان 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 او او. طيب نقول بقى من الأول تاني. صح صح معايا. ايه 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 بي بي سي برافو سي دي برافو دي اي برافو اي اي اف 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 جي جا جي جا جي جي اتش ها اتش لا ها اتش اي ايه ايه اي ايه اي ايه جي ج جي جي كي ك كي ك ال ال ام ام ان ان او. Thank you. Bye.